اظن واش مثلا نهضروا على البطوله العربيه. Oui, le nombre de pays, comme ça, je D'accord. السلام عليكم. ربما غادي نهضر باسم الاتحاد العربي للسباحه كامين عام الاتحاد العربي للسباحه، ولكن في نفس الوقت قبل من امين عام الاتحاد العربي للسباحه انا مغربي، ولي الشرف ان اكون امينا عاما للاتحاد العربي وان يكون المقر بالمغرب. واظن ان المقر الاتحاد العربي بالنسبه للرياضات الاولمبيه كلها المقر الوحيد للاتحاد العربي اللي في المغرب هو مقر السباحه، فهذا مفخره بالنسبه للمغرب والجامعه الملكيه المغربيه للسباحه. فهذه الدوره الثانيه ديال البطوله العربيه للسباحه بالنسبه للعمومي يعني للكبار مفتوحه. هذه السنه غادا تشهد مشاركه 10 ديال الدول اللي اكدت المشاركه ديالها، منها الجزائر وليبيا، مصر، الاردن، العراق، فلسطين، الامارات العربيه المتحده، الكويت، وسلطنه عمان. وعدد المشاركين غادي يكون ما يناهز 100 سباح اللي غادي يشاركوا في هذه البطوله. و في نشاط ديال الاتحاد العربي للسباحه هناك كل سنه كاينه بطوله عربيه، سنه كتكون بطوله للعموم يعني مفتوحه، والسنه المواليه كتكون بطوله للاعمار السباحه. فهذا تقديم من الناحيه ديال تهيئ هذه البطوله. لقينا كما قال السيد الرئيس على انه هذه الان 3 شهور باش المكتب خدا هذا المكتب الجديد ديال الجامعه خدا زمام الامور، ولقينا فيه واحد التجاوب اللي هو مهم، بحيث في ظرف هذه المده ديال 3 شهور استطاع انه باش يهيئ هذه البطوله العربيه وينظمها، وان شاء الله حسب المعطيات كلها اللي موجوده غتكون ناجحه. وهذا النجاح ما يمكنش يتم بلا المشاركه ديالكم انتم كاعلاميين، اللي حنا كنعرفوا الدور ديال الاعلام والقوه ديالو في الاشعاع بمختلف الرياضات. وهاد التظاهره دينا التهيئ ديالها كما قال السيد الرئيس مده 3 شهور مع الشركاء ديالنا في هذه العمليه اللي منهم القناه الرياضيه، راديو مارس، سيدي علي، و وزاره الشباب والرياضه، ثم الشركه اللي كتعاملوا معها امازين لتكلفه التظاهره ديال هذا التهيئه ديال هذا التظاهره. هذا تقييم بسيط، وتفضلوا الاخوان من الناحيه التقنيه او اذا كاين شي سؤال من الناحيه الشباب. Vous êtes 3 mois à la fédération, à Komodo Arabi. شنو الحظوظ باش ناخذوا بعض الميزانيات، وكيف كتوضعوا مستوى السباحه المغربيين في وسط ال10 ديال الدول اللي ذكرها السيد المفتي؟ شكرا. كما كتعرفوا الجميع المستوى ديال السباحه الوطنيه تراجع بشكل كبير نظرا للظروف اللي عاشتها السباحه قبل 4 سنوات اللي الان حنا كنحاولوا نربطوا السباحه للطريق ديالها الصحيح. بالفعل كما قال السيد الرئيس هذه 100 يوم باش بدينا الالتزام بالامور، وجاتنا هذه البطوله العربيه اللي اعتبرناها كتحفيز للسباحين الممتازين ديالنا. لهذا درنا اول ترقص يعني بعد ما سالوا الامتحانات الدراسيه، كانت الاسبوع الثاني من شهر رمضان، خطط من 10 ل 24 يوليو بالاخوين الإفران، اللي استدعينا له 35 سباح وسباحه من اجود السباحين اللي كاين على الصعيد الوطني. ومن بعد كانت العطله بطبيعه الحال ديال العيد والبطوله الوطنيه ديال السباحه، ومنها بدينا الفريق الوطني اللي اختارينا 23 سباح وسباحه باش يدخلوا في الترقص بدايه من 11 في شهر 8 ويستمروا الى غايه البطوله العربيه. للاسف مبين ذاك 24 سباح وسباحه عندنا سباحين في الولايات المتحده الامريكيه وفي فرنسا اللي ما تمكنوش يحضروا نظرا لبدايه الدراسه ديالهم تما، وما كانش واحد الاخبار على ذلك كما تنقولوا مع المؤسسات التعليميه ديالهم باش يمكنهم يحضروا معنا في هذه البطوله. والان مازال كنتظروا الحضور ديال
السباحه من فرنسا اللي اليوم غناخذ التاكيد ديال المشاركه ديالها، وكذلك السباحه من النرويج. بالنسبه لينا كمغاربه ولا كجامعه المركزيه المغربيه للسباحه، يعني هاد التربصات اللي درنا حنا كنعتبروهمش ايجابيين. الدليل على ذلك انه ما بين من بدايه التربص الاول الان استطاعوا السباحين يدخلوا في هذا التربص يحطموا 4 الارقام قياسيه، منهم جوج تحطموا البارح في دبي. المشاركه ديال كاسات السباحين ديالنا في بطولات كاس العالم للسباحه، جوج كانوا تحطموا في مستر كبير خلال البطوله الصيفيه في 800 متر و 200 متر، 800 متر حره و 200 متر فرج. كنتمناو بطبيعه الحال كمغاربه كنتمناو ان شاء الله يكونوا السباحين ديالنا في منصه التتويج، ولكن كما تنقول تنأكد يعني الدول العربيه، واحد المجموعه ديال الدول العربيه اللي سبقاتنا بزاف، منهم بطبيعه الحال مصر، الجزائر والكويت، حتى بعض السباحين العراقيين اللي المستوى ديالهم بعاد علينا وبعاد علينا. بالنسبه للمنتخب التونسي كظن ان عندهم اسباب خاصه، بحيث جديده اخبار ربما غادي يعتبروا خارج البطوله الافريقيه. حاولنا معهم لكن كيتبين ان عندهم اسباب داخليه اللي ما حاجزون المشاركه. بالنسبه للدور ديال الاتحاد العربي في هذه البطوله من الناحيه الماديه، شاركون شي معاونه للجامعه ديالكم؟ يعني انا غنقول لكم الميزانيه ديال الاتحاد العربي ماشي حتى ميزانيه ديال فريق ديال السباحه هنا في المغرب. كتعرفوا ان الاتحاد العربي عنده غير الانخراطات، يعني ما عندوش ميزانيه، بل هو غادي يكون واجد بالاطر ديالو وغادي يساعد وحاضر. اما الميزانيه جد محدوده، ما كاينش كاع شي حاجه نهائيا، ولكن الحضور غادي يكون حضور ديال الاطر كلها مجنده لانجاح هذا البطوله. Cédric, est-ce que vous pensez que le championnat arabe que vous allez organiser maintenant est un tremplin pour le championnat d'Afrique? C'est un objectif principal, un de nos objectifs là. C'est essayer d'évaluer vraiment nos nageurs qui peuvent participer au championnat d'Afrique. Et là, c'est justement là que je me suis pas déplacé. Si le seul frère à la Bénin, nous avons déjà une équipe nationale restreinte qui participe actuellement au championnat du monde à Doha. Et il y a un de nos nageurs qui a battu le record du Maroc, deux records du Maroc. Et aussi, c'est pour la première, c'est qualifié pour la première fois à une finale d'une compétition internationale mondiale. Pour la première fois, nous avons un Marocain qui sera finaliste à cette compétition. وهذا اليوم كانت اختيار ايناس استعداد سريع، كانت في النهايه ديال 200 متر في العصر. كاس العالم شاركوا فيها 3 ديال السباحه. دابا شكون اللي الاعلام بالطاحين وعمان، صابر سعيد وخيره ايناس. سيدريس، استهلال في البدايه ديال فان مليات ديون على تقديركم المسؤوليه في الجامعه الملكيه المغربيه للسباحه. كنعرفوا ان الجامعه مرت من واحد يعني مشاكل طواحين، وضع اللي هو كارثي. يعني اعطينا واحد يعني نبذه على بنياتهم كيفاش لقيتوا البيت. هذه جامعه ما تولداتش في هذه جامعه راه تولدات في فجر الاستقلال، ثم عشنا واحد المجموعه ديال البطولات، وخاصه الاخوه اللي كانوا عاشوا معنا كاين اسمح لي الملوك الحاجب، فكنا كنواجهوا منتخب تونس ديال السباحه. وجود ديال السباحه والسباحه واش راهم فاتين في راسي كنواجهوا هذوك ما عندناش. يعني واش غادي نخدموا فقط من اجل التنظيم؟ ماشي في الغايه نخدموا حنا كنعيشوا مشاكل. عندنا تقريبا واحد العدد ديال السباحين والسباحات الراسيين، عدد ديال البنيه التحتيه حنا خاصنا مزيان. يعني شنو الذكريات اللي غادي تلقاو نتوما؟ لقيتوا واحد الوضع كارثي
كيفاش واجهتوا؟ واش نتوما طولتوا ديك الصحه وزدتوا قدام ولا شنو؟ طبعا on savait sur quoi nous allons rentrer. Parce que c'est nous qui étions dans l'opposition, avec l'ancien الإخوة اللي كانوا يخدمونا وعرفنا الفيدراسيون شنو. وأول حاجة اللي عملنا سي ريستركتوري سي رورغانيزي cette fédération-là pour signer sur ses bases. Tous les bases du côté technique, du côté financier, du côté administratif, sur quoi nous avons travaillé à des fois. C'était l'objectif. Et parmi aussi ces objectifs, c'est au moins essayer de réunir une équipe nationale pour revoir et parmi les objectifs de Mohamed, c'est pour donner de la motivation à un nageur qui vient, qui s'entraîne, il nage en compétition et après il يمشي لحاله. إذا هاد الوليد ما كنتش حاب الطريق باش يحل الطريق كان الفريق الوطني يدخل الفريق الوطني ويبدا غادي يشارك dans des compétitions ou à l'échelon mondial ou à l'échelon maghrébin ou à l'échelon arabe ou شي حاجة. داك الوليد تمشي له الموتيفاسيون. هي علاش كما قال الأخ الرواتي سيتو لو بروميير ستاج ديالنا اللي عملنا ديال الإخوان كنا الوليدات كلهم باش حاولنا جمعنا باش essayer de réunir tous les nageurs qui avaient un potentiel pour au moins essayer de tirer ce qu'il y avait à tirer Madoulidet. Nous savons bien qu'il y a une génération de nageurs qui a été perdue. Vous savez, pour former un nageur, il faut 6 à 8 ans, un minimum. Avec tous les problèmes qu'il y avait eu, nous savons c'est bien que une génération est perdue. On a essayé de récupérer ce qu'on a pu récupérer. On a travaillé un petit peu sur nos jeunes pour préparer l'avenir. C'est le côté technique. Tout ça va être difficile. Parce qu'il y a des problèmes qui engendrent la gestion. Tout n'a pas été encore apuré. Mais ce ne sera pas notre niveau parce que c'est un autre niveau de certains organismes d'État liés. Pour l'instant, شدينا الأمارة وغادي نمشيو في الاتجاه ديالنا ولكن كذلك ما نشوفوش بزاف الروتروفيزور. على مستوى التشريع كان مجموعة ديال الآباء اللي يوقفوا قضايا التجريبية وكان مشكل في الانتقالات وكان مشكل في طبعا كان يبدا البروبليم من الترانسفير l'année dernière ومنهم وهذا الوقت الجديد a décidé Inch'Allah que juste après les compétitions dernières dans 15 jours partena الشامبيون de waterpolo اللي خصنا نساليو حيت الwaterpolo parce que depuis 3 ans هذه مابقاش. On a relancé le championnat de waterpolo cette année, on a relancé aussi la coupe d'étoiles. Et d'abord, dans le 14 Inch'Allah septembre, nous allons organiser aussi les championnats en eau libre. C'est une compétition aussi qui se passait dans le temps plus proche de Casablanca, donc pas mal. Maintenant, Inch'Allah, on va le relancer au port de Safi. Quand nous aurons Inch'Allah, c'est les activités sportives, le mois d'octobre. Nous allons avoir une table ronde concernant les transferts où tout le monde qui est touché de près ou de loin va y assister pour essayer de trouver une fois pour toutes des solutions à des problèmes de transfert qui empoisonnent la relation, qui empoisonnent vraiment la natation. Je voudrais évoquer un autre mal endémique qui freine justement le développement de la natation nationale, c'est l'insuffisance d'infrastructures. Je pense notamment à Casablanca. Quels sont aujourd'hui les efforts sur lesquels vous mettez l'accent, notamment pour développer peut-être de nouveaux complexes ici au niveau de Casablanca? Je pense à Versultan par exemple, où on en est aujourd'hui à ce niveau-là. Alors, comme vous le savez, au niveau de l'infrastructure, vraiment nous souffrons. Tout le monde sait comment sont les conditions d'entraînement du complexe 45. Nous avons des couloirs où normalement la norme moyenne c'est de 10 à 12 à 14 nageurs. Parfois vous trouvez 30, 35 nageurs. Vous avez des enfants de 8-10 ans qui s'entraînent avec de 22, de 22 ans, c'est pas possible. Nous avons une autre piscine qui est sous les stèles. C'est une piscine olympique. Actuellement, nous sommes en pourparlers avec le maire de la ville qui
qui nous a reçus et qui nous a donné des promesses qui vont nous aider pour que nous puissions au moins bénéficier de cette piscine après avoir fait les démarches nécessaires pour essayer de louer, parce que cette piscine-là est fermée depuis, je pense, dans une quinzaine d'années. Il y a d'autres piscines sur Casa, mais malheureusement elles ne sont pas couvertes. Et ce sont surtout des piscines d'été. Est-ce que Mer Sultan, je n'ai aucune idée, cette pièce qui est devant une piscine de Mer Sultan. كانت دارت وخسرات وعاود وهنا نقدروا للزياد محطة مع النخبة قالوا لنا كاينه نوتر بيسين aussi au niveau de la Villette, des abattoirs. Officiellement, on n'est pas au courant de cette infrastructure. Mais pour vous dire que j'ai fait une tournée dernièrement au niveau un petit peu des clubs du Sud et au niveau des clubs de la région de Selfie aussi. Vraiment les envies. Tiznit a une piscine de 50 mètres avec pic. L'OCS, oui, de Ruchefels. l'OCS, ils ont un parc de 35 hectares qu'ils ont récupéré pour le parc. 2 salles couvertes, une piscine de 25 chauffées, une piscine de 50 mètres olympiques ils vont maintenant couvrir. La piscine existe déjà, ils vont couvrir. Il y a 8 ou 10 sections. Marrakech est la même chose, le problème surtout se pose à Casa. Le plus gros problème d'infrastructure se pose ici. Et donc, dans ces 10 ans, si rien n'a été fait, je pense que ces clubs-là donneront beaucoup de potentiel de l'autre côté de la journée. J'ai bien écouté. Justement, après des clubs, c'est pour ça que nous les avons ramenés avec nous. المياسيو مديرية الجامعة الآن يعني أول حاجة درنا يعني فكرنا كرة الماء ونظمنا دوري وطني لفئة الشباب والكبار وباش نختاروا منه الفريق الوطني ديال المستقبل ديال الصغار ولا الكبار. الآن غنطلق البطولة في هذا الأسبوعين المقبلين البطولة المغرب ديال كرة الماء كأس العرش ديال كرة الماء ونظمنا أول قافلة ديال السباحة. مشينا لجلنا واحد مجموعة المناطق في المملكة منها مشينا للحوسية مشينا للأصيلة مشينا لإفران مشينا لإنسكان وأكادير وحقيقة كما قال السي إدريس اللي تفاجئنا في الجنوب بعدد المسابح الموجود أكثر من ذلك في تيزنيت الأندية ديال تيزنيت كتطلب تدخل المجالس باش يخليو هذاك المسبح الصيفي طول الموسم ومستعدين يتدربوا. دونك تنظن اننا بهذه القافله في هذه السنه غنكسبوا واحد المجموعه ديال الانديه اللي غدير الخيارات ديالها في السباحه. الاسبوع اللي فات كان وجد فريق من الازموره اللي يفضل الخيارات ديالها. دونك البطوله العربيه ملي جينا جبرناها ماشي حنا كتبناها جبرناها كاينه في المغرب. الجمع العام جبرنا البطوله العربيه كان خصنا نتعاملوا معها. خدينا فريق احسن 6 اللي عندنا. وملاحظه اللي كاينه في هذه البطوله العربيه انه اصغر فريق وطني هو ديال المغرب. يمكن 50% ديال السكان ديالو عندهم 16 سنه. سابقين بين 17 و 19 سنه. دونك بحال ما تنبنيو حنا تنبنيو للمستقبل. طبعا درنا بطولة المغرب للغاز ودرنا كاس العرش للغاز حتى هو داز. البارح عملنا في مراكش. البارح كانت ديال طونجو في مراكش. سيدي إلا سمحتي شويه نهضروا على هذه البطوله هذه. انا سمعت بان الاتحاد العربي ميزانيته ما تكفي ما عرفت شنو. الجامعه هي اللي منظمه تقريبا. عندنا ممثل الكاتب العام ديال الاتحاد العربي ما غادي يخلصوا والو غير هما غادي يجيو بالناس ديالهم. اعتقد كانت دار الجامعه الملكيه المغربيه تنظم البطوله العربيه احسن لانه كتبان لي شي بيزار انه بطوله عربيه واتحاد عربي انه تكلف الجامعه بالتنظيم اون توتال. شنو هو الهدف اللي غتربح منه الجامعه مع العلم انه كما قال الاستاذ انكم لقيتوا هذه البطوله مبرمجه مسبقا. هذا الجانب الاول.
الجانب الثاني او نيفو ديال الدوسي دو بريس يعني ناقص صراحه بزاف. كنا نتمناو اننا نلقاو اللجنه المنظمه بالاسماء ديالها، نلقاو اللجنه الاعلاميه مع من يكون اتصال اثناء المنافسه باش تعطى واحد القيمه وصبغه لسميتو. ملي كتشوف دي سبونسور قداش غادي يتحملوا المسؤوليه ديال الاتحاد العربي اللي من المفروض انه خصو يقوم بالتنظيم ديال هذه البطوله، شويه جاتني بيزاغ ما فهمتهاش صراحه. إذا سمحتي الأخ غير من ناحية دابا نتكلم كالتظاهرات الدولية كلها، الاتحاد العربي أو الاتحاد الدولي حتى هو يشرف على التظاهرات وهو المسؤول عن التظاهرات، أما الميزانية كلها اللي كديرها هو البلد مع لي سبونسور. حنا هاد الناس هادو سون با دي سبونسور اللي بحالها، سو سون دي بارتنير شركاء. ما كاينش شي واحد هنا اللي غادي يعطي درهم واحد، كلهم شركاء غادي يشاركوا معك في التنظيم ويساعدونا اعلاميا ويساعدونا عينيا ماشي نقديا. فتكلمت لك انا على كاس العالم، تقريبا كاس العالم يلاه دارت كانت في البرازيل. لا فيفا راه جنات ارباح من هذيك، ماشي هي اللي صرفات، جنات ارباح. فالاتحاد العربي ما عندوش ميزانيه ولكن الحضور ديالو حضور وازن، والمغرب كيستافد من الامانه العامه اللي كاينه هنا، بحيث بالعلاقات مع الدول العربيه كيستافدوا من تربصات، كتستافدوا من تظاهرات اللي كتكون فيهم اقامه ماشي على حساب المغرب. يلا المغرب كيتكلف غير بلي دافيون، وهذا الشيء كله كيدخل في واحد المنظومه وفي واحد المنظومه ديال العلاقات. فمساله انه اتحاد عربي غادي يعطي الفلوس او اتحاد دولي، انتم راه كتشوفوا عندنا مجموعه ديال التظاهرات قامت هنا، ومساله بسيطه كيف قلت لك انا غادي تمشي تشوف لا في كره القدم ولا في رياضات اخرى، الاتحاد ملي كيعطي راه كيجني ارباح ماشي هو اللي كيصرف. دابا الاتحاد العربي ما غادي يجني ارباح، ما عنده دخل في حتى شي حاجه، يعني ما غاديش ياخذ من عند الجامعه الملكيه المغربيه اي سنتيم، ولكن غادي يدعمها بالحضور ديالو، وكيدعمها كما قلت ماشي ماديا، عينيا عاوتاني. في تربصات خارج المغرب كتكلفوا بها، تظاهرات، تكوين ديال الحكام. يلا جوج ديال الحكام كانوا عندنا في تكوين في سلطنه عمان، الجامعه الملكيه المغربيه للسباحه تكلفت فقط بالبطائق ديال الطياره، اما الاقامه والباقي كله ما خلصاتوش الجامعه. فهذا كيدخل في هذه المسائل. زيد على ذلك كما قلت الميزانيه، كيمكن لي نقول لك الميزانيه ديال الاتحاد العربي ما كتدورش السنه كلها ب 80,000 درهم. يلا كتفيك ميزانيه ديال التسيير، لان شنو هو الميزانيه؟ شكون اللي كاين فيها؟ كاين انخراطات فقط، الانخراطات ديال الدول، وكتعرف الانخراطات ديال الدول 60% كتعطي و40% دائما كاين شويه ديال التماطل. دابا تهدوي على الاتحاد العربي، يعني ما تنظروش ان الاتحاد العربي راه تحبوا اتحاد اللي عنده ميزانيه ولا شنو. انا قلت لك 80,000 درهم باش كيدور الاتحاد العربي، وكنشكروا الجامعه الملكيه المغربيه للسباحه اللي عطيها مقر للاتحاد العربي، واللي غريب ما عندهاش حتى المقر ديال الاتحاد العربي كاين وسط الجامعه، وهنا كنشكروا الجامعه اللي عطيها هذا المقر. فبالتالي يعني ما ننتظروا نقولوش نسمعوا ديال الاتحاد العربي انه راه كاين، ولكن المغرب كيستافد اشياء اخرى اللي ماشي هي نقديه، ولكن اطار العلاقات وهذا كيستافد بوجه اخر. Si, juste. ما فهمتش هذه المؤسسه الجامعه الملكيه المغربيه للسباحه بالامس القريب دازت البطوله الافريقيه، الشتا ديال الفلوس فين زاد؟ واحد الوقيته كيتكلموا حتى على الجامعه فين دازت كيفاش تصرفتوا دوك العمله الصعبه. اليوم كيتكلموا السي المفتي على الفقر، هذاك الشيء صعيب. السباحه افضل، احنا في الدفاع عن السباحه. خصنا واحد اللقاء اللي يكون خاص بالسير ديال الجامعه، ويمكن نطولوا فيه ونجلسوا فيه. هذاك الملف باقي مفتوح 150 مليون يعطى جميع المرور. الله يخليك. juste pour revenir un petit peu à l'état concernant le dossier de presse. Nous sommes d'abord, nous venons un petit peu de
prends des rênes de cette fédération. Nous ne sommes pas professionnels. Vraiment, on soit ce qu'il faut appeler un charge. D'accord? C'est notre première grande manifestation. Il y a eu des lacunes. On a fait des erreurs. Et on vous demande de nous excuser. C'est vrai. Pardon. Je m'excuse. Il est bien fait. Ah, J'ai trouvé qu'il est là, bien fait. ou en plus, pour l'information, je pense, dans l'ABC journalistique, يقول لك الانفورماسيون تقدر تتقلب عليها في المكان كيفاش تقلب لا غادي يهضر معاك يعطيك التليفون ولا يدير ولا يدير ولا يدير نقدر انا نقدر نكون ما عارفش ولكن كان الانفورماسيون خاصك تقلب عليها. هذه عندي بتيت بارونتيز على القضيه ديال لو دوسي. لا استاذ انا هنا نوضح واحد النقطه باش ما يوقعش فيها لا باش نكونوا بصراحه. انا ما كنطعنش في الدوسي دو بريس ولا كنقول بانه ماشي في المستوى. انا فقط بما انه الى قلبنا فيه ما غنلقاو حتى لي مايل ديال اللي قدرت تكونتاكتي، ما تلقى حتى نيميرو التليفون اللي تكونتاكتي، باش ما نبقاوش نبقاو نطعنوا بعضياتنا ونقولوا راه بيان في ولا ماشي بيان في. حنا ما طعناش في المين في الدوسي دو بريس. حنا دوسي دو بريس على عيننا وراسنا، وهذا تنظيم المغاربه كاملين. مي حنا كنناقشوا بيناتنا حنا شي حاجه اللي تكون عندها مادام قلتوا كاينه سوسيتي شركه اللي المؤسسه اللي قبطات هذا التنظيم كانت يعني تجتهد شويه، هذا الاجتهاد فقط. مي ما بغيتوش نبينوا سميتو ما كاين حتى مشكل، با بروبليم. شوف الله يخليك. بالعكس حنا نو سوم ايسي هذا قوه النقاشات الثنائيات الهوا سمعنا وواحد Nous venons de du sport après avoir vécu dans ce sport pendant plus de 40 ans. Et nous sommes dans une maison de verre. اللي يبغي يقول شي حاجه يقول، واحد ما لوش بال ما عندنا ما نخبيو ما عندنا نقولوا. ولا قلت شي حاجه غلط فيها جو نسوي با بارفي. ايش هي كانت جو كوني مي زيرور. نكون واضحين. ولكن بالعكس ملي فات لا كريتيك انا سا مارونج تنعرف واش لا بروسيل واش بلو فير سيت ايرور. ما عندنا خويا اللي بغى يقول شي حاجه يقولها. اخويا عا pour l'information. هاد le dossier de presse, la dernière fois justement, je viens de m'en apercevoir, mais il y avait tous les correspondants de la natation, avec l'adresse, avec le téléphone, avec l'email. Je ne le vois plus. Ma fille Chénéa, voilà qui la chemise que vous avez entre les mains, je pense que la couverture elle est en bas. Mais il y avait à l'intérieur, il y avait tout ce qui est, mais je ne sais pas pourquoi la dernière page elle disparu. Mais l'affiche elle est belle, C'est le qui oui.